الحمد لله الواحد الأحد الصمد، وأصلي وأسلم على النبي محمد خير من قام وركع وسجد وتعبد ودعا إلى الله الواحد الأحد الصمد. حياكم الله وبياكم الله، وسدد الله خطايا وخطاكم أحبتي في الله. وها نحن نلتقي من جديد مع درس من دروس علوم القرآن، وكنا قد تكلمنا على كيفية حفظ القرآن، حفظه في الصدور وحفظه في السطور. وقال العلماء من خصائص جمع القرآن الكريم التي بمعنى الحفظ أنه من أول أبواب علوم القرآن الكريم، وأن القراءة والحفظ كما من حديث عبد الله بن عباس رضي الله عنه في قصة سورة يوم القيامة، كما في قول الباري: إنا علينا جمعه وقرآنه فإذا قرأناه فاتبع قرآنه ثم إن علينا بيانه. أن أول باب من أبواب علوم القرآن نزل مع أول هذه الآيات، وهو الأمر بالقراءة والحفظ وتبيانه واتباع بيانه. وهذا الجمع الذي يسمى بالحفظ في الصدور، إنا علينا جمعه، أي إنا علينا جمعه في صدرك يا محمد صلى الله عليه وسلم. الجمع في الصدور دائم لا ينقطع إلى قيام الساعة. أما اليوم سنتعرف ونأخذ بابا من أبواب علوم القرآن، من أهم الأبواب، وهو كيف كانت كتابة الوحي على عهد النبي صلى الله عليه وسلم. إخوتي أحبتي، النبي صلى الله عليه وسلم كان متخذا عدد من كتاب الوحي، ومن أشهرهم الخلفاء الراشدون الأربعة: أبي بكر وعمر وعثمان وعلي رضي الله عنهم. هؤلاء من أشهر الكتاب، مع أن العلماء لا يتكلمون عنهم إلا قليلا. ثم يليهم زيد بن ثابت رضي الله عنه، ثم أبي بن كعب رضي الله عنه، ثم معاوية بن أبي سفيان رضي الله عنه، ثم الزبير بن العوام رضي الله عنهم. وهؤلاء من الأشهر بعد الخلفاء الأربعة رضوان الله على الجميع. وكذلك هناك غيرهم من الصحابة كانوا كتابا للوحي، لكن هؤلاء هم الأشهر: الخلفاء الأربعة، وزيد بن ثابت، وأبي بن كعب، ومعاوية بن أبي سفيان، والزبير بن العوام رضي الله عنهم ورضوا عنه. ومن الأحاديث المشهورة كما في الصحيح أن النبي صلى الله عليه وسلم لما نزلت عليه: لا يستوي القاعدون من المؤمنين والمجاهدون في سبيل الله، جاء عبد الله بن أم مكتوم رضي الله عنه إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال له: يا رسول الله، ونحن قد عذرنا الله كرجل أعمى. بينما النبي صلى الله عليه وسلم هو على حاله كما سأله عبد الله بن أم مكتوم، نزلت مباشرة
غير أولي الضرر والمجاهدون في سبيل الله. تتمة للآية: لا يستوي القاعدون من المؤمنين غير أولي الضرر والمجاهدون في سبيل الله. إخوتي أحبتي، فنزل هذا العذر، فمباشرة دعا النبي صلى الله عليه وسلم زيد بن ثابت، وكان بيته قريبا من بيت النبي صلى الله عليه وسلم، وقال له: اكتب هذه الآية في مكان كذا في سورة النساء. وهكذا منهاج النبي صلى الله عليه وسلم في الكتابة، كانت إذا نزلت آية كما مر معنا من حديث عثمان بن عفان رضي الله عنه في الأثر الصحيح التي ذكرناه في مسألة ترتيب السور والآيات، كانت إذا نزلت الآية يقول عثمان مخبرا عن النبي العدنان صلى الله عليه وسلم، يقول: كانت إذا نزلت الآية يقول لنا رسول الله صلى الله عليه وسلم: ضعوا هذه الآيات في السورة التي فيها كذا وكذا. فكان الصحابة رضي الله عنهم يستجيبون استجابة فورية بكتابة هذه الآيات عقب أمر النبي صلى الله عليه وسلم. إخوتي أحبتي، من مميزات الجمع في عهد النبي صلى الله عليه وسلم، أولا أن القرآن كتب على الأحرف السبعة ولم ترفع، والصحابة رضي الله عنهم كانوا يقرؤون القرآن بالأحرف السبعة في عهد النبي صلى الله عليه وسلم، حتى جاءت العرض الأخيرة، وحتى عندما مات النبي صلى الله عليه وسلم فالصحابة رضي الله عنهم كانوا يقرؤون بجميع الأحرف السبعة. فلما جاء عهد عثمان بن عفان رضي الله عنه ألزم الناس بالمصحف، وليس حرفا واحدا، بل ألزم الناس بهذه القراءة الأعرض الأخيرة التي فيها بقية الأحرف السبعة. ولما جمع أرسل 6 مصاحف في الأمصار، ومع كل مصحف قارئ يعلم الناس كما قرأ عن النبي صلى الله عليه وسلم. إخوتي أحبتي، لابد أن نفهم هذا العلم. وكذلك من أهم مميزات أن في زمن النبي صلى الله عليه وسلم جمع القرآن كان مرتب الآيات بأمر من النبي صلى الله عليه وسلم، وهذا بإجماع العلماء. وأما ترتيب السور ففيه خلاف، والخلاف يسير، مع أن عامة العلماء قالوا أن ترتيب السور هو توقيفي ورتب في عهد النبي صلى الله عليه وسلم. ومن العلماء من قالوا أن ترتيب السور اجتهادي من الصحابة رضي الله عنهم، وقالوا لم يرتب جمع القرآن بالسور إلا في عهد أبي بكر رضي الله عنه. ولكن الأرجح أنه توقيفي، هكذا كان يتلوه رسول الله صلى الله عليه وسلم من الفاتحة إلى الناس.
إخوتي أحبتي، كذلك الأمر الثالث أن جمع القرآن في زمن النبي صلى الله عليه وسلم بقي منه شيء من المنسوخ، من الناسخ والمنسوخ المصحف، لأن المصحف لم يجمع في عهد النبي صلى الله عليه وسلم، بل كان مفرقا عند الصحابة رضي الله عنهم في العسب والأكتاف واللخاف والرقاع. كان الصحابة رضي الله عنهم هذه هي أساليب الكتابة عندهم لقلتها، كانوا يكتبون على العسب، والعسب هو جريد النخل، والرقاع جمع رقعة وهي ما يكتب فيها، واللخاف هي الحجارة، حجارة رقيقة يمكن الكتابة عليها، والأكتاف كانوا يكتبون على الأكتاف أي العظام، عظام الإبل والغنم لكبرها وعظم كبرها. لأن الأدوات الكتابة لم تكن متوافرة أو متوفرة في زمن النبي صلى الله عليه وسلم، فالصحابة رضي الله عنهم اضطروا إلى كتابة القرآن على هذه الأشياء، وهي العسب والأكتاف واللخاف والرقاع. نعم إخوتي أحبتي في الله. والقرآن كذلك كان بقي منه كما قلنا شيء من المنسوخ، كما من حديث عائشة رضي الله عنها وأرضاها قالت: كان فيما أنزل من القرآن 10 رضعات معلومات يحرمن، ثم نسخن ب5 معلومات. قالت: فتوفي رسول الله صلى الله عليه وسلم وهن فيما يقرأ من القرآن. وهذا الحديث في صحيح مسلم، وهذا يدل على أنه ما زال بقي شيء من المنسوخ موجودا بعد وفاة النبي صلى الله عليه وسلم، فالأصل هو محفوظ في الصدور وليس في السطور. هكذا كان عند الصحابة رضي الله عنهم والصحابيات الجليلات كما حدثتنا أمنا رضي الله عنها. والأمر الرابع في زمن النبي صلى الله عليه وسلم كذلك هو أدوات الكتابة، كانت قليلة في عهد النبي صلى الله عليه وسلم. إذا سأل السائل الآن في هذه المسائل لماذا لم يجمع النبي صلى الله عليه وسلم القرآن في مصحف واحد؟ والجواب: السبب الأول أن الوحي لم يكتمل، فالمصحف كان ما زال يتنزل الوحي على النبي صلى الله عليه وسلم إلى أن توفى صلى الله عليه وسلم، فالقرآن يتنزل وينسخ بعضه بعضا وبعضه يبقى متلوا. فالصحابة رضي الله عنهم كانوا لا يزالون ينتظرون تجدد نزول الوحي إلى أن توفي رسول الله صلى الله عليه وسلم. لهذا لم يجمع القرآن جملة واحدة في كتاب واحد أي في المصحف. لهذا من حديث أنس رضي الله عنه يقول كما ذكرنا في الحديث مر معنا: كان أكثر نزول الوحي على النبي صلى الله عليه وسلم في يوم وفاته، فما زال القرآن يتجدد نزوله، وبعضه ينسخ وبعضه يبقى. هذا السبب الأول. كذلك السبب الثاني، قال العلماء أن الحاجة لم تكن موجودة في زمن النبي صلى الله عليه وسلم عند الصحابة، لأنهم كانوا يحفظون الوحي القرآن في الصدور، وكانوا يكتبونه متفرقا في السطور، فلم تكن الحاجة موجودة في زمن النبي صلى الله عليه وسلم مع وجوده في حياته. والصحابة رضي الله عنهم كانوا
على استعداد في تلقي المزيد من نزول القرآن، كما من حديث أم أيمن رضي الله عنها لما قال أبو بكر لعمر: اذهب بنا أو ننطلق نزور أم أيمن، هذا بعد وفاة النبي صلى الله عليه وسلم، كما كان يزورها رسول الله صلى الله عليه وسلم. فذهبا، فلما رأتهما بكت بكاء شديدا، قال لها أبا بكر وعمر: أما تعلمين أن ما عند الله خير لرسول الله صلى الله عليه وسلم؟ فقالت: بلى أعلم، ولكن لا أبكي لهذا، ولكن أبكي لانقطاع الوحي من السماء. انظروا لهذه المرأة الربانية، كانت على استعداد لاستقبال أوامر إلهية ربانية نبوية جديدة، تريد المزيد من الآيات والأحكام والشرع. إخوتي أحبتي، إلى هنا نتوقف، وفي الحلقة المقبلة سنتطرق إلى السبب الذي من أجله جمع القرآن الكريم أو جمع القرآن الكريم في عهد أبي بكر رضي الله عنه. والله تبارك وتعالى أعلى وأعلم، وصل اللهم وسلم على محمد، والحمد لله رب العالمين.